تبارك الله، هذا هو الزيتون ديال اليوم بتاريخ 9 في شهر 1. تبارك الله، شوف الزيتون باقي تبارك الله خضار وحمار وكحل مرة تبارك الله. هذا هنايا ال couleur ديالو ان شاء الله غادي يجي مخير، ال couleur ديالو غادي يجي قريب للخضر، ماشي خضراء سلعه خضراء، ولكن غادي تكون سلعه يا سلام. هذه هي اللي كتعطينا الذهبيه، كتكون قريبه للخضر ولكن كتكون مذهبه، وحتى الحلاوة ديالها كتكون المذاق ديالها والجودة ديالها كتكون كبيرة تبارك الله. ان شاء الله انا غادي نحط لكم فيديو ديالها، واللي حاب شي حاجة منها مرحبا، راه كاينه منها ال quantité شحال ما بغيتي منها، كاينه ديال ليطروات شحال ما حبيتي مرحبا. تبارك الله هذا العام راه الحمد لله السلعة ديالنا خرجت على برا، فرنسا، اسبانيا، هولندا، ميريكان، تبارك الله راه كلهم ذاقوا الزيت ديالنا الحمد لله، وكلهم عجباتهم تبارك الله، وكيقولوا لنا عطاك الله الصحة، وبغاو عاوتاني المرة الجاية ان شاء الله يديو اللي لهم ولعائلتهم. وتبارك الله وكاينين الناس في المدن ديالنا هنايا في المغرب كاع داو وعاودوا، داو السلعة وعاودوا، داو السلعة وعاودوا تبارك الله. هذا العام من الناس كلشي الحمد لله كيشكرنا على السلعة ديالنا، وكيقولوا لنا داكشي عطاكم الله الصحة، راكم كتصيفطوا لنا جوده، وهادشي اللي بغينا، ال client ديالنا يكون فرحان بزاف، والحمد لله والشكر لله. المهم الاخوان، هاد السلعة هذه اللي كتشوفوا في الفيديو راه عندنا منها بزاف، راه عندنا منها الفوق كما كتشوفوا. هذا هو الجبل بوهلال، شوف تبارك الله انا جيت بين الجبال. هذا هو الزيتون اللي سقطنا، وهذا تبارك الله. المهم اي واحد حب شي حاجة مرحبا، التوصيل لجميع المدن وبعض الدول، يعني كنرسلوا الدول اللي هضرت عليهم في الاول ديال الفيديو، هذوك راه رسلنا لهم. التوصيل راه كيكون تقريبا بين 10 ايام كتوصلك في اي دولة. واي واحد هضر معايا راه كنحاول نوصل له ونرشدو البلاصة اللي غادي توصل له السلعة، وكاين اللي كنعملوا livraison حتى نعين المكان، يعني حتى المكان ديالو حتى للدار ديالو كتوصلوا سلعته. كنهضر على برا المغرب، اما داخل المغرب ما كنديروش livraison حتى للدار، يعني يا اما الكار يا اما شي وسيلة اللي كتكون قريبه، شي طاكسي قريب للمحل ديالو في الرباط، سلا، قنيطره، اي مدينة في المغرب كنعملوا لها livraison، ومرحبا بالجميع.